السلام عليكم. Le premier jour tournage ديالي هما فرصة العمر، المسلسل بداو هذه شهر. انا مع حبيبي اليوم النهار الاول. كي جاك اخاي؟ الله، تبارك الله عليه. سي رشيد فنان بمعنى الكلمة وريفي، ولكن سمع منه شي كلمات. سي ميمون طوري شو تجي مليح نهار. لا هكذا شويت. ها هو الاستاذ ديالي. تبارك الله. حبيبي، تبارك الله لا، عليك. تبارك الله. Merci, c'est grâce à des gens comme ça que كنقدروا نوصلوا لشي حويجات. Bien sûr. مسكين معذب معايا ولكن Oh non non non. إن شاء هذا الله. راه واجب، راه باش نطلعوا الريفية ديالنا حتى حنايا الفيلم ونكونوا مزيانين ان شاء الله. معلوم، الله يحفظك، الله تبارك ينورك. الله عليكم وتسناونا. ميرسي با هشام. ها تسناونا في رمضان. تبارك الله عليكم. رشيد ولي، فرصة العمر، في دور ميمون. ميمون، فرصة العمر. حسن اللي كريم. تسناونا في رمضان، مفاجاة رشيد الوالي لاول مرة بالريفيه في مسلسل رائع جدا. فرصة دور العمر. زوين، فرصة العمر. كان ميرسي. غدا راجع فانا غدي ويس 8 ذي رمضان ان شاء الله، ذي جن مسلسل ذا سبحان دايس رشيد الوالي، دايس كاري، دايس المحجوب، دايس نش علي ان شاء الله ذي رمضان. اش يحفظ فرصة. ربي. اش يحفظ ربي. اكني واحد سي لابي مره، اكني واحد سي.